السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام ومتابعين قناتنا على اليوتيوب. اليوم ان شاء الله جبنا لكم دار في المتناول، دار البيع في دوار هنا في مراكش بالضبط. المساحة ديالها 77 متر، محفظة شبه تجارية، فيها سفلي والطبقة الأولى، وعندك الحق تزيد الطبقة الثانية، مفينية مزيان، ما عمرها ما تسكنت. الثمن ديالها هو 80 مليون. والمزيد من المعلومات ما عليكم إلا اتصلوا بالرقم التالي 06 06 7 78 00 18. تابعوا معنا الصور ديالها من الداخل. ولا عجبتكم هاد الدار ما تنساوش تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، فالدال على الخير كفاعله. وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة ديالنا وتفعلوا زر الجرس ولما لايك. وشكرا على المشاهدة وحسن المتابعة. في حلقة قادمة ان شاء الله.